السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bon، عندي خبرين، واحد مليح وواحد ماهوش مليح. نبداو بلي ماهوش مليح. L'euro في square زاد، الدولار كذلك. بالنسبة للدينار نحكي، اسعار تاعهم كيزيدوا ما تزيدوا اسعار السيارات. المصنع تاع الجيري بعث لنا كما نقولوا notice الجماعة اللي نخدموا معاهم بلي راح يزيدوا الاسعار في الايامات هذو. علاه؟ لانه الجزائريين كامل في اقبال على شراء السيارات باش يدخلوا 2026. هذا الخبر غير الجيد. الخبر الجيد، كاينه حبه بقات Coolray full option، المجموله تاع المجموله، 1.5 تيربو، 181 chevaux، لون gris كما اللي رانا حاطينها. هذه خالصة خاوتي، السومه تاعها بالسعر اللي كنا حاطينه 345. من بعد من غدوه راح يزيد السعر. بقات الحبة هذه فقط بالسعر هذا 345، من بعد يزيد السعر خاوتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon، باش نزيد نذكر خاوتي برك قبل ما نقطع الفيديو، اللي يحب يكوموندي خاوتي يجيب 345 مليون passeport، مرحبا به، يدير عندنا ال contrat كيما رانا نخدموا مع الجماعة كامل. اللي ما حبش يدفع سواردو ما كان حتى مشكل، السوق كبير واسع، وكما كاين خويا نقولوا ياك تقلش. لا خاوتي، مانيش نتقلشوا، هذه طريقه العمل تاعنا، احنا رانا نحكموا المبلغ كامل في ال contrat، جميع التفاصيل. اللي يحب مرحبا به، اللي ما حبش يدير الشحن من الصين، السوق راهو كبير وواسع. السلام عليكم ورحمة الله.